Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. L'objectif de cette vidéo est d'apprendre à traiter facilement plusieurs dépôts en Sage Gestion Commerciale. Donc, à une fois ensemble, je vais la procédure à suivre enfin pour traiter ce qu'on appelle multi-dépôt sur Sage Gestion Commerciale. D'accord? Que ma boîte la version, que ce soit la version 15, la version 15 ou la version 16 ou la version génération i7. D'accord? Et donc, ça veut dire quoi avec multi-dépôt? Parfois, tu connais devant la situation à laquelle tu connais la société وهاد لا سوسيتي هادي عندها مجموعه من لي ستوك ولا لي ماغازان ولا لي ديبو راه كنقولها ميم بالدارجه تيكون ديبو. دونك واخا شركه وحده ولكن تيكون عندها ديبو. كاين مثلا اللي تيكون عندها ديبو وحده المرسى وواحد ديبو مثلا في عين السبع واحد ديبو في مدينه وحده اخرى انسي دو سويت. داكوغ. وجاونا واحد الاسئله من المتتبعين اسئله مباشره على كيفاش نتريتيو يعني هاد لا سيتياسيون سو سيج. داكوغ. دونك دو تيل سورت اننا نعرفو ميم سي راه دوك لي زارتيكل راه نفس الشركه اللي كتشريهم ولكن هذوك لي ترانزاكسيون هذوك لي زوبيراسيون كوميرسيال اللي تيكونوا اونتر لانتر ديبو كنعرفوهم باش تنعرفو كل ديبو شحال دخلات ديال السلعه وشحال خرجات ويعني شحال دخلات منين دخلات وشحال خرجات فين خرجات. داكوغ. باش كنتبعو كل ديبو ابارات كنتبعو لو ديبو برينسيبال او لا كاع لي ديبو. داكوغ. اذا لا بروميير دي شوز افير دونك غادي نمشيو لان كا كونكري. ديجا كرييت واحد ليكزومبل هنا. Donc, avant, bien sûr, vous devez créer des familles d'articles, les familles d'articles. Donc, j'ai créé fourniture scolaire et matériel bureautique. Donc, les familles, on doit, comme je vous ai dit, les séances précédentes, les vidéos précédentes, vous devez spécifier le CMIP comme suivi de stock. Faites attention. Et là, le suivi de stock est qu'un, la parenthèse, on ne peut pas déjà gérer la famille ou bien les articles qui appartiennent à la famille, on ne peut pas, qui sont ingérables en stock. On ne peut pas les gérer en stock. Vous me comprenez ou non? Donc, il y a un site d'article aucun, que ce soit là, ou là, au niveau donc, la famille, les utilisateurs qui disent aucun. Donc, il y a d'article aucun. حيت كتكريي دوك لي فامي سولون هادوك لي فيديو لي سيونس او لي فيديو اللي فاتو بريسيدونت. دونك الا خلي درتي اوكان اذا ما تقدرش هاد كاع لي زارتيكل اللي غينتميو لهاد لا فامي لهاد العائله ديال فورنيتور سكولير ما كيوليوش جارابل ستوك. دونك السيج ما كيديهاش فيهم الا انترفيان با. دونك ما كيكونش لانترفونسيون ديال السيج بور لي او نيفو ديال لي ستوك بالنسبه لي زارتيكل اللي عندهم سوي دو ستوك اوكان صافي دير فيه 100 فيه سميتو. دونك هادي غير باش تعقلوا عليها هادو اوكان هادي كنديروها كونتي ساجي سي فو فولي دان ارتيكل او بيان دون فامي دارتيكل اللي نون جيرابل اون ستوك بحال لي بريستاسيون بحال الخدمه. مثلا انت عندك شركه كدير سيرفيس مثلا كدير ليليكتريسيتي دو باتيمون مثلا كيعيط لك شي واحد راه كدير ليه راه كتبيع ليه ان برودوي تتبيع ليه ان برودوي دو جونغ لو جونغ ديالو سي سيرفيس سي بريستاسيون. مي اسكو بو ستوكي لا بريستاسيون ديك الخدمه واش نقدر نمشيو نحسبوها في شي ماغازان ولا في شي ديبو؟ نو. اذا اون غارد اوكان. مي شي حاجه اللي كتكون جيرابل اون ستوك اون دوا هنا سبيسيفي لو كميب. اي كوم جو فوز ادي راه جي اكسبليكي هاد لا بارتي هادي اون ديتاي في لي فيديو بريسيدونت. داكوغ. دونك كترجعوا لي فيديو بريسيدونت لهاديك لا سير ديال لي فيديو ديال سيج غادي تلقاو هاد l'explication avec plus de détails. Donc j'ai créé deux familles et j'ai créé bien sûr 4 articles. Donc les articles là فيهم le CMIP هنايا. D'accord. كاين économique كاين les stylos ainsi de suite. D'accord. Alors bien sûr on ne peut pas déjà vendre et acheter sans passer par sans créer les familles et les articles, les clients et les fournisseurs. Et là, j'ai créé un fournisseur, un seul client plutôt, MT, et j'ai créé un seul fournisseur, Ferry. D'accord. Tout bien sûr, داكشي اللي غنقولوا على هذا l'exemple simple
هذا ليكزومبل علاش درت هذا ليكزومبل جوست باش نفهمو داكوغ فاسيلمون داكوغ. ولكن هادشي اللي كنقول لك غادي تطبقو انت على لي برودوي اللي عندك، على لا ليست ديال لي برودوي لي فامي انسي دو سويت. وتوجور انا ا فوتر ديسبوزيسيون، اون سي جامي الا عندك شي امبيغويتي ولا شي حاجه، دونك راه كنخلي لي كوردوني ديالها من التليفون ديال الواتساب باش نقدروا نتواصلوا بور ريزودر لو بروبليم اللي كاينين ان شاء الله. داكوغ. اذا لا بلوبار دي زوتيليزاتور دو سيج جيستيون كوميرسيال الا نسى بغا يكري ديريكتومون ارتيكل سون كريي لي ديبو، كي افيشي ليه سيج واحد لو ميساج داليرت، ان ميساج كي اليرتي من خلال هذا الميساج بان جو بو با كريي او بيان فو بوفي با كريي، ما تقدرش تكريي. On ne peut pas déjà créer un article ou une famille sans créer un dépôt. Donc, أول حاجة كتكري هو لي ديبو دو ستوكاج. داكوغ. إذا افتراضا هاد الشركة هادي بريستانو عندها دو ديبو. داكوغ. إذا كنجي كنكري دو ديبوين 7 وواحد في حد السوالم. لنفرض أنت عندك في الواقع 3 ديال لي ديبو، غدير 3 ديال لي ديبو. داكوغ. عندك 4 لي ديبو كدير 4 لي ديبو، بالاضافه لهاد لي ديبو كدير واحد ديبو برانسيبال. هاد لو ديبو برانسيبال راه ما كاينش في لا رياليتي. داكوغ. سي ان ديبو نقدروا نسميوه حنا بيناتنا فيرتويل، افتراضي. داكوغ. اذا اللي عندي في الواقع هو دو ديبو، عندي واحد في عين السبع وواحد في حد السوالم، ولكن هذاك الديبو برانسيبال راه ما عنديش، انا درتو هنا في السيج غير افتراضي. شنو الدور علاش درتو افتراضي؟ غير باش يعاونني في لي ترانسفير، باش نولي نحرك السلعه من ديبو لديبو تري فاسيلمون. داكوغ. اذا هاد ديبو برانسيبال الى فتحنا واحد لا بارونتيز، في كازابلانكا كاين واحد السوق كيتسمى مارشي كريو. لاحظ مارشي كريو كيجيبوا ليه كاع في المغرب الفلاحه كيجيبوا ليه الخضره. vous comprenez ou non؟ دونك كتجي ليه الخضره، ولكن هذيك الخضره كتوزع على حساب الخضاره وعلى حساب المحلات اللي كيبيعوا الفواكه والخضره وداك الشيء. داكوغ. اذا سي لا ميم شوز، حنا لا ميم بروسيدور غادي نديرو. هاد لو ديبو برانسيبال اي اشا درتيها، اي اونطري درتيها عندك، اي سلعه دخلتيها، ما تبقاش انت تقلب في الاول فين غادي تديها، واش غديها لعين السبع ولا حد السوالم. نو، غادي تدخلها للديبو برانسيبال. بحال كيما قلت لكم الخضره غادي تدخل للمارشي كريو، مارشي برانسيبال، المارشي الكبير، الديبو الكبير. داكوغ. اذا هذاك الديبو برانسيبال غندخلو فيه اي سلعه، داكوغ، ديال الشركه اللي تشرات يعني تليفرات للشركه، توصلت بها الشركه ديالنا، غادي تدخل في الديبو برانسيبال. منين دخل الديبو برانسيبال غادي نوزعوها هذيك الساعه على لي ديبو، من الديبو برانسيبال غادي نوزعوها كما غنشوفوا على حساب الديبوات. داكوغ. شحال من لا كونتيتي اللي غتمشي لعين السبع ولا كونتيتي اللي غتمشي لحد السوالم. فو مو كومبروني او نو؟ هنا غادي يسهل علينا مجموعه من الامور. لا بروميير دي شوز هنايا هي ان الديبو برانسيبال اللي دخلت كلشي السلعه للديبو برانسيبال كيسهل ليا نشوف لي زونطري ديالي، كنعرف كل ارتيكل شحال دخلات، ما نبقاش نبدا نجمع انايا ولا نشوف السيج نبدا نصاوب لي زيتاب بارامترابل باش يجيب لي هادي وينقص هادي، او لا نشوف انا. دونك غنزيد على راسي الخدمه، ميم سي لي فوزابل هي راه مديوره، غندير لي زيتاب باش نجمع كلشي، ولكن من الاحسن حيت كتدخل ديبو برانسيبال كتقول لي سير عطيني لي زارتيكل لي كونتيتي اللي داخلين في الديبو برانسيبال، كيعطيك سميتو، وانت عارف مسبقا بان كاع دوك لي زارتيكل راه كل اي ارتيكل انت كيدوز عندك للشركه، كيدخل عندك للشركه الا كيمشي للديبو برانسيبال عاد كيتوزع، ديبو برانسيبال عاد كيتوزع، ديبو برانسيبال عاد كيتفرق على حساب لي ديبو. داكوغ. اذا جي كريي هاد لي ديبو برانسيبال، vous comprenez؟ donc dépôt principal ou bien sûr nouveau, c'est très simple. Ça fait que tu crées l'intitulé responsable ديال الديبو. داكوغ. بحال دابا الريسبونسابل اللي عندي انا هنايا برانسيبال مكلف به علي، دونك برانسيبال مكلف به علي، ولكن حد السوالم مكلف بها حسن، انسي دو سويت. صافي باش ما نطولوش لا فيديو غندخلو ديريكتومون للسميت. اذا عندي لي زارتيكل، عندي الديبوات، عندي لي زارتيكل،
عندي لي فورنيسور عند من كنشري وعندي les clients à qui on va vendre nos articles, nos produits. D'accord? Et donc, on va commencer par document de vente. En fait, document d'achat. On va acheter. Et pour le moment, les articles, là, ما فيهم والو. Il a dit l'interrogation économique. Il a dit l'interrogation. Donc, هذا باقي عاد فيه هذا. Donc, هذا غنديرو له واحد القضية حنايا. غناخدو هذا. ناخدو الكلاسور. الكلاسور إلا درت ليه l'interrogation. Il n'y a rien. D'accord, مازال ما شرينا ما بعنا فيه غير كريناه صافي. اذا لو كود ديالو هو سي ال كلاسور. وكما شرحت لكم في لي فيديو بريسيدونت ديروا ديما في لي ريفيرونس ارتيكل ديروا دي ريفيرونس سينيفيكا اللي عندهم واحد لا سينيفيكاسيون باش دغيا تعقل عليها نتا كما كندير مع لي كليون ديالي. دونك تريتمون اون فا اشتي دونك افيك ان بون دو ليفريزون جاتنا ياك بون دو ليفريزون اوكي هادشي راه تكونوا عارفينو. جاتنا من عند لو فورنيسور في هاد لا دات سي ال هو الكلاسور جاتنا عنده 200 كلاسور. دونك بلو بري غنديرو 10 درهم مثلا. اذا شحال عندي دابا في الكلاسور؟ شريت عند هاد فيري فورنيسور 1 في هاد لا دات شريت عنده 200 كلاسور. اوكي سي في النظريه ديالكم فين غتدخل هذيك 200؟ راه عندي 3 لي ديبو. عندي ديبو برينسيبال وعندي حد السوالم وعين السبع. دونك غادي تسولوا راسكم تشوفوا فين ديبو غيدخل في هاد ديبو برينسيبال. علاش؟ لانه هو برينسيبال. لاحظتوا واحد لاكاز هاي شتا لاحظتوا واحد لاكاز ونو واحد لاكاز هي هاي واحد لاكاز كوشي واحد كروه يعني ديبو برينسيبال. داكوغ من بعد غنوريكم كيفاش تبدلوا ليطا ديال لو ستوك صافي. اذا غادي نمشي نشوف انايا واش فريمون الا مشيت للارتيكل سي ال الا درت ليه لانتيروغاسيون غادي تلاحظوا واحد القضيه. هنا لو ستوك في الديبو برينسيبال دخلت 200. اذا فوقاش ما شريت شي ارتيكل كيدخل للديبو برينسيبال. داكوغ كيدخل الديبو برينسيبال. دونك هو دخل الديبو برينسيبال عاد كتمشي تفرق. سيبوزون هاد 200 هادي 100 اولا غناخدو 50 ديتها لعين السبع و150 ديتها لحد السوالم. اذا انت قبل ما تبدا عمليه البيع غادي تجي دير لي ترانسفير. غادي تجي للتريتمون دوكيمون دو ستوك ايتي ساجي دو ستوك تخزين شي حاجه اللي عندها علاقه بالتخزين. غنمشي للترانسفير هاو نوفو وغادي نجي موفمون نتاكد بان راه موفمون دو ترانسفير. غادي نجي نقول ليه فيغ دو كيل ديبو من ديبو برينسيبال غادي ندير ديبو عين السبع. دونك غنبدا نفرق من ديبو برينسيبال غنبدا نفرق دابا اونطري. غادي ناخذ سي ال طابيلاسيون. دير طابيلاسيون باش ما يهبطش لك لتحت. دير طابيلاسيون باش تمشي ديريكتومون شتي. دونك غادي ناخذ ب 10 دراهم نيت ما سوقناش في لو بري دابا حيت ماشي هو لوبجيكتيف ديالنا. غادي ناخذ 50 اونطري. لاحظ اش كيدير هنايا ناقص تحيدات من ديبو برينسيبال ودخلات للديبو ديال عين السبع. اوكي كنعاود ندير ان نوتر ترانسفير ياك. اوكي غادي نقول ليه هاد الخطره من ديبو برينسيبال ديال حد السوالم اونطري سي ال 150 هي اللي بقات. اذا اوكي لاحظوا واحد القضيه. الا فيرميت ومشيت للارتيكل ديالي باش نمشي بلا بروسيدور كلاسيك شي باش نفهموا حيت كاين اللي باش ما نمشيوش بالزربه. دونك كلاسور هاد الكلاسور الا مشيت درت ليه لانتيروغاسيون غادي نلقى بان لي ديتاي اللي ديبو برينسيبال ما بقى فيه والو. مشات 50 لعين السبع ومشات لحد السوالم 150. دونك هنا دابا الامور ديالنا لحد الساعه مزيانه. اذا كانت عندي 200 في الديبو برينسيبال خديت 50 صيفطتها للديبو ديال عين السبع ما بقاتش عندي في الديبو برينسيبال. او
اللي باقي هي 150 مشيت ديتو لحد السوالم. راه كون مشيت دخلت اكثر من 150 يعني غتولي بحال الا اكثر من داكشي اللي كان في الديبو برانسيبال، راه غادي غيحبسك. داكوغ السيج راه غيحبسك، غي اليرتي يقول لك ما يمكنش. واش فهمتوا هاد لوبيراسيون؟ عندي 200 في الديبو برانسيبال، صيفط 50 لعين السبع، شحال بقات؟ 150. انا غلطت درت 160 بغيت نصيفطها لحد السوالم، راه ما يمكنش حيت 50 راه صيفطها بقات 150 وانا بغيت نحيد من ستوك برانسيبال 160 ونصيفطها، راه غيقول لي راه ما يمكنش. يقول لي راه ما بقاتش في الديبو برانسيبال 160، راه بقات غير 150 من 200. داكور اي جو فيغ. هاد الامور راه واضحه. دونك جو فاليد افيك اوكي اي جو فيغ. دابا غنبداو لي زاشا ديالنا عاديين. اون فيت بلوتو لي فونت. غنمشي للفونت اجوتي فون د ليفريزون. واحد القضيه كيديروها الناس اللي كيستعملوا لي زيتيليزاتور ديال سيج جيستيون كوميرسيال، وكاين واحد لي كليون ils m'ont contacté وعطوني واحد هاد لا رومارك. كتمشي انت كدير البون د ليفريزون، البون د ليفريزون كدير البون د ليفريزون، حيت كتجيك الفاكتوره ديال هذاك البون د ليفريزون كتعاود تكري هذاك البون د ليفريزون لا فاكتور، وكينقص ليه ستوك اون دوبل حيت كيتنقص ستوك في البون د ليفريزون وكيتنقسم حيت كدير الفاكتوره. كيبيع 20 كيليفريها، كيمشي يكري لا فاكتور، كيعاود نفس المعطيات ديال البون د ليفريزون كيتعاود تحيد ليه 20. اذا هو تحيدوا ليه 40، هو راه صافط غير 40 سي نورمال. علاش؟ لان ما كيديرش هذاك لو ترونسفير كيما شرحت في لي فيديو بريسيدونت. ديما انت حيت يكون البون د ليفريزون حيت تبغي دير ليه الفاكتور اللي كتعلق بالخلاص بوطون درو ردو فاكتور، هو نيت ردو فاكتور باش ما يبقاش البون د ليفريزون. كتامبريميه داك لو بون د ليفريزون، ليفريتي السلعه حيت كيخلصك هذاك الكليان، كتحول هذاك لو بون د ليفريزون بوطون درو ترانسفورمي اون فاكتور، كتردو فاكتور كدير باش تخلص واش سبيس واش شيك واش تريتا انسي دو سويت، كتامبريمو كتجوانيهم وكدير لهم الدوسي ديالهم. هذه هي لا ميثود يعني صحيحه كوريكت باش كتخلي سكون ابيل لا تراسابيليتي. دونك ريفونون دابا سميتو، دابا بغيت نبيع الام تي في هاد لا دات، بغيت نبيعها السي ال. مي افون هنايا انت باش كاع تبدا تعقل غير دير سي ال سير لانفورماسيون. هاد ام تي بعت ليها حيت شوف بار ديفو ديبو برانسيبال واش بقات فيه شي حاجه؟ ما بقات فيه حتى حاجه، حيت هذيك 200 اللي دخلنا الديبو برانسيبال راه صيفط 50 لعين السبع وصيفط 150 لحد السوالم. اذا داك الديبو برانسيبال ما بقى فيه والو، ولكن حيت هو بار ديفو فيه هذيك لاكاز اللي قلت لكم كوش ديك لاكاز، راه عطاني هذا يعني هو الديبو برانسيبال. انت اش كتقول؟ كتقول هاد ام تي بعت ليها من عين السبع. داكوغ صافي كتجي هنا كدير عين السبع اوكي. هاكاك دابا السي ال شحال كاينه في عين السبع؟ الا مشيت لهاد لارتيكل سي ال كنحاول نعطي شويه لي ديتاي حيت دونك هنايا الا مشيت للسي ال ها هي 50 في عين السبع، راه ما عندكش الحق تبيع اكثر من 50. لحظه الا جيتي دابا هنا هاد السي ال بون نبيعوه حنا شريناه ب 10 دراهم نبيعوه ب 12 درهم. شوف غادي ندير 51، يقول لي ما يمكنش. هنا ما خصكش تلف، غتقول له ما يمكنش، انا هاد كلاسور الوفي راه دخلت انا 200 وراه ما يمكنش، راه دخلت 200 وانا حيت نبغي نبيع 50 وما كيقبلهاش ليا، يعني بحال ما عنديش هذيك 51. لا لان كتبيع دابا هو واش عارف السيج، عارف بان ديك ال 50 غيمشي يجيبها من عين السبع، 51 غيجيبها من عين السبع. اذا عين السبع انت صيفط لها غير 50، اذا ما يمكنش. داكوغ اذا اش كدير؟ كتبيع في هذه الحاله الا بغيتي تبيع 51 مثلا 60 اون فيت غادي نانيولي هذه، نجي هنا غادي نعاود سي ال. داكوغ غادي الا بعت 60 راه ما يمكنش. وهنا عندك عاوتاني راه تقدر هنا تاخذ من ديب واحد اخر، فهمتي؟ تاخذ 50 من تاخذ 50 من تاخذ 50 من عين السبع
وديك العشرة غادي تقول لي سير خذها من حد السوالم وتولي 60 وتبيعها. vous me comprenez ou non؟ ولكن انت من الاحسن دير هذوك لي ترانسفير. واش فهمت؟ باش ما تكومبليكيش لا سيتياسيون. مثلا عندك 50 في عين 7 وانت باغي تبيع لام تي 60، اش غدير؟ غتمشي رابيدمون ودير ترانسفير، تقول ليه ترانسفيري ليا عاوتاني من حد السوالم، ترانسفيري ليا 10 لعين 7 باش تولي 60، باش انت كتخلي لا تراسابيليتي، باش كتعرف اشنو اللي خرج اشنو اللي دخل من لي ديبو. سينو راه تقدر ديرها هنا، راه سي فيزابل من هنايا، الا ما قديت الا سميتو تقدر ديرها. دونك 60 غايقول لك لا، عنده غير 50 في الديبو عين 7، يا عين 7 فيه غير 50 هي ستوك ديسپونيبل، كتقول ليه لا كمل ليا من حد السوالم ولا خذ ليا من حد السوالم، كتبدل. ولكن ما كنصحكش انت دير هادي. واش مفاهمين سي بلي؟ دونك الا عندك لا كونتيتي لوكا ديالنا 50 في عين 7، راه ما يمكنش تبيع 60 في عين 7 حيت عندك غير 50، وانت باغي تبيع الام تي 60. اش غدير؟ غتمشي دير ترانسفير، غتمشي لجيستيون تريتمون ستوك، غدير نوفو باش تخلي لا تراسابيليتي ترانسفير، غتجي تقول ليه من الديبو، غتحيد الديبو برينسيبال، غتقول ليه من حد السوالم العين 7 سير دي 60 ديال السي ال. اون فيت شحال خاصك؟ ديجا عندك 50 خاصك 10، غتزيد 10. دونك ما غنديروش حنا دوبيراسيون باش ما نكومبليكيوش لي شوز. دونك غندير غير سي ال صافي. جو بو فوندر à 12 dirhams, je peux vendre tel un 40 et ça passe. Donc il a un petit structure ou out درت article CL غادي نلقى في الانتيروغاسيون ديال CL بالعاني كنعاود هاد لا بروسيدور باش اللي يلاه مبتدئ في سيج يمشي معنا. دونك يلاحظ هاهي بقات في عين 7 بقات 10 داكوغ حيت بعنا 40 وواحد السؤال مازال ما يعني ما قسناهاش داكوغ. في لو توتال 160 حيت بعنا اون فيت 40 في التوتال كانت 200 وتنقصات. واش مفاهمين انا؟ دونك هادشي اللي كيتعلق ب سكون ابيل لي زانترديبو. سي تري سامبل داكوغ. دونك si vous avez des questions n'hésitez pas à me contacter ولا خليو لي ان كومونتير ولا دونك حيت كاين دي متتبعين فيديل اللي تواصلت كاع معاهم عبر الهاتف وحلينا وعطاوني ليني ديسك لي زاكسي ديستونس et on a الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى on a résolu pas mal de problèmes. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.